ونشر انهيارات أراضي ببيانات في الولاية كيرلا بقلم عنوان من بحر الكامل. كمل الجمال من البهور كامل متفاعل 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 نبأ الحسين من ولاية كيرلا مطر عسير بالجبال مهطلا وجوال بالبلد بها قد صيرا ميدان موتى فجرة كهيالي حسر المئات من الأناس لجثة هدم الجبال وهر فوق المنزلا دفنوا جميعا تحت سهر بالمطين جرفوا سريعا بالمنام مسيلا أألاء جسم قطعت بكتات ويزيد عدتهم على أهوالي فتحير الإنسان فروا حيرة أين المفر من البلايا النازلين إن التكاتم من نموا بأيدينا ظهر الفساد بأرضنا بمعجلا يبكي بكاء بويهة ولد بهم لفقدان أم وأب أخت بلا وجيش هند وأناس مثلهم ساروا جميعا قدموا بمفضلا كم من حياة أهلكت برجائهم حسرت لنا الأسرات دون عيالي قد كان في مال الزمان هكذا قد أنزل الله البراء بنكالي يا أيها الإنسان توبوا واهذروا